ماشي. طب والمية دي؟ لا ده انا كمان. انت عملت كده. رافائيل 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 سد. لا ده هو بيتدارى، اعمل لك ازاز. هو بيتدارى ماشي، وبعد كده اروح اعمل لك ازاي. ولا عباس ولا عباس، تعالى انت تبقى الثالث، انت يلا انت الثالث، يلا عدي قدام الكاميرا واعمل. بتعرف انه بخوفوا في يلي الشباب. عكاك ما يهمك يا حياتي. ايهاب يلا. تعال تعال دوري. وانا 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 وانا. يلا احنا الثلاثة. فكرة منظرنا بيضحك. عيني ده احنا بنتصور على فكرة. تخيل مثلا الجماهير فاتحة بس الناس بقى على التلفزيون ولا واحد من الكاميرا معاه. بس انت بتاكل. ثلاث فرخات بعدين. متوترة. والله بطلوا يتابعونا يا عم، يا نهار اسود. حتى احنا مش عايزين. يلا يا ابني. Looking for you. هتقيس؟ طب احنا نطلع ننام، يلا يلا. يا جماعة صوتوا. رامي ثلاثة، عباس عباس والنبي. استنى بس. كلهم اياه كلهم. حد مش عارف كده. تعال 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 تعال. ايه يا عم ركز. هو قلت ما قلتليش ايه. هي حية، هي فيها روح حية. لا انا دي شانزليزيه. لا فيها جنون، فيها ارواح، فيها اشباح. بصي تحت تحت تحت، حولي تحت. لا اشباح. انا فرحان. جالس معايا، جالس معايا، ما كتهضرش، ما تتكلمش. الله يليك الضوء. الله الله، تحس انك مهم. لا لا الكاميرا مبسوط بينا. تحس انك مهم. دق دق. هنيجي الناحية الثانية مرة واحدة. تعالوا كده. اتخنق تقريبا. زهق مننا. تي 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 تي. انت زعلت؟ انت زعلت؟ لعبنا بس لعبنا، هنلعب شوية وهنطلع ننام. زعل زعل صح زعل. تعالوا نروح على الكاميرا الثانية. زعل. هاي تتكلميش؟ تعالوا زورونا. يلا يلا. انت بتجيب في كل حتة. يا عم. قلت ما يديك ايدي، قلت ما يديك. بقول لك ايه، عدي من قدام الكاميرا بالله كده، والله انا بعمل من ساعتها كده وكده. كده دي على السنسل. تي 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 ما فيش بوس. انا بكون عم بيفرض ضحك علينا هلا. شو؟ Love, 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 love. بسرعة بص. يعني احنا ما عملناش الموضوع ده في اول اسبوع منهم. هنروح ونرجع على طول. شكلك عبيط قوي بصراحة وانت بتعملي كده. انا ادخل انام. ها؟ يا ولد حرام عليك جاتني بلا سباب. انت فاكر ان هي لما يصفر لها، فاكر ان هو لما يصفر لها ويعمل لها كده هتلف؟ بتعامل كلب وولف. يلا تعالى تعالى تنامي؟ ده قاعد نفسه بجنب بس. بلا دم والله العظيم مش عايزين، مش عايزين نتعبك. ديت جاية. يلا يلا نطلع ننام. لا والله لا. ايه يا عم؟ مصمم. حنان حنان حنان. الحركة بتاع ايوه ايوه. لا بس خليها يعمل. بص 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 بص. ولا ولا. يلا يلا يلا. ما فيك عينها هيك نط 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 نط. بص خليه ينزل تحت. يلا يلا اعمل الحركة بتاعتك. تعال. يسلم لي الحلو انت. مصمم. لازم تجيب اللي هنا. هيديك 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 بدنا نجنن. يلا رافائيل، يلا تعالي قدام كده. يلا يلا يلا. ما في شيء، نحن كثير زهقانين. هاي عبيت على صاحبي. هبطونا خلص كفاية. شو بصير معكم؟ ما بدي ما بدي.